بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كما رأينا قبل قليل هذا جهاز الفاير ألارم. هذا الجهاز المستشعر الخاص بإنذار الحريق وإنذار عن الدخان أو الغاز. هذا الجهاز له فوائد كثيرة. لا سمح الله إذا كان في دخان بسبب شورت كهربائي أو انحراق شاحن جوال أو تسريب غاز أو أي شيء من هذه الحاجات أو الغازات السامة التي تسبب الانخناق، فحبيت أن أفيدكم وأشارككم بهذا الجهاز. هذا الجهاز لا أدري متواجد في الأسواق. أنا بالطبع قمت بطلبه عن طريق النت من أحد المواقع الإلكترونية. فلو لاحظنا هذا الجهاز سوف نقوم بشرحه وشرح مكوناته. كما نلاحظ هذه مكونات الجهاز. هنا مصدر الطاقة كما نشاهد 9 فولت من البطارية. هنا أيضا لدينا المستشعر السنسور الحساس، وهنا أيضا مستشعر. لديه أيضا هنا الزرار، لو شفناه هذا السويتش، هذا السويتش الذي هنا مكانه هنا من الكفر الإطار. إذا اشتغل الفاير أثناء قراءة الدخان أو للغاز نقوم بضغط هذا لعمل ريست للجهاز لكي يفصل الصوت، وإلا سيستمر صوته وإزعاجه كما شاهدتم. هنا لو لاحظنا هنا اللمبة التي تضيء أثناء الألارم، وهنا أيضا كما تشاهدون نستطيع من هنا رفع المستشعر وزيادة حساسيته أو إخفاضه. أنا من رأيي أنه يستخدم هذا للمكان أو الظرف الذي فيه. فمثلا إذا قمنا بتركيب هذا الجهاز في المطبخ يختلف عن تركيبه في الغرفة. في المطبخ بيكون معرض للدخان، للأشياء أثناء الطبخ، فيكون الحساسية يعني عالية. يفترض أن نقوم بتخفيض حساسية المستشعر من هنا، من هذه القطعة. أما بالنسبة للغرف الأخرى فيجب تركه كما كان ورفع حساسيته وضبطه على الطلب ورفعه قليلا. وكما نلاحظ هذه اللمبة الحمراء تقوم بالوميض، وذلك أثناء قيام المستشعر بعمله في كل لحظات كما شاهدتم. في بضع من الثواني تقوم بالوميض كقراءة للمستشعر وعمله بشكل جيد. هناك ملاحظة أيضا، إذا انتهت هذه البطارية 9 فولت سوف يشتغل هنا ألارم كتنبيه، يعني كل بضع ثواني مثل وميض اللمبة، وكل بضع ثواني يصدر صوت. كما سوف تشاهدون الآن سوف أعيد تركيب البطارية الضعيفة. الآن سوف نعيد البطارية القديمة. هذه هي البطارية القديمة. قمنا الآن بتركيبها. سوف ننتظر قليلا إلى أن يصدر صوت تنبيه بأن البطارية قد استنفدت. فهذه الحالة لازم تغييرها. كما نلاحظ الآن أصدرت
سوف يصدر هذا الصوت كل بضعة ثواني، تقريبا دقيقة إلى نصف دقيقة. سوف يصدر هذا الصوت كتنبيه بأن البطارية قد استنفدت ولازم استبدالها. عند استبدالها ببطارية جديدة لن يصدر صوت نهائيا، سوف يستمر هذا الوميض من دون صوت، والجهاز يكون بحالة استعداد لاستقبال أي إشارة من أتربة أو من دخان أو من غازات أو ما شابه. كما تلاحظون لا زال يصدر الصوت تلقائيا بالتنبيه بأن البطارية قد نفدت. هذا الجهاز لو لاحظنا فإنه يوفر الكثير نظرا لتخصصي في الكهرباء، فإن دائرة الفاير ألارم مكلفة وباهظة الثمن. فتكلفتها يعني تتعدى مبالغ لا أستطيع حصرها، تختلف من دائرة مبنى لمبنى، وتختلف من شقة، وتختلف أيضا لمكان سوق أو مول. فكل ما زادت كبرة لوحة الألارم وسيستم الألارم كل ما زادت تكلفتها. فلاحظت أنا الجهاز هذا وفر الكثير، وباستطاعة أي شخص اقتنائه، وباستطاعة أي شخص أيضا تركيبه وضبطه والاستفادة منه. وللعلم أن هذا الجهاز عدى عندي أكثر من 3 سنين إلى 3 سنين ونص، وشغال والحمد لله، وليس فيه أي شيء، ويعطيني ألارم كما شاهدت إذا كان في كثافة للبخور، رغم أن رائحة البخور ليس فيها يعني حساسية أو مواد مثيرة للاختناق كالدخان العادي أو دخان الحرائق أو رائحة الغاز. تركيبه بشكل سهل، تتثبت قاعدة في السقف على 2 من المسمار، ثم تتثبت هذه القاعدة مثل تركيب اللمبة، هنا في كليبس وهنا كليبس، نقوم بلفها لفة واحدة إلى اليمين فتتثبت، نقوم بلفها ودورانها على الجهة اليسار على الجهة اليسرى فتنفك. أنصحكم باقتناء مثل هذه الأشياء، وبالذات أن ليس يعني لا تكلف يعني بسعر كبير، وأنها يعني تعتبر من الأشياء المهمة والمتواجدة في كل منزل، في كل غرفة، في كل مطبخ. وحفظنا الله وحفظكم من كل سوء ومكروه ومن كل شر. هذا ما حبيت أن أفيدكم به وأشارككم به، وأرجو أن قد استفدتوا من هذا الفيديو. فلا تبخلوا علينا بالاشتراك والإعجاب ومشاركة الفيديو، ولكي تتطور القناة ونستمر. كما تعلمون أن هذا الفيديو يأخذ مننا الوقت والعمل في إنتاجه وفي شرحه. أرجو منكم الدعم، وشكرا جزيلا.